انا je suis énervée، mais grave énervée. il faut que maintenant الدولة تتدخل. هذا شبه رؤساء الاندية لازم لهم يديجاجوا parce que ما عندهمش مستوى دنيء. انت يا un joueur مسكين داير حبيبكي مسكين، علاش il a eu un contrat؟ يا خويا ما عجبكش، y a aucun problème، tu le convoques au bureau. حنا ولات موضة جديده، au moins هذا يبعثوا له واتساب. كاين d'autres entraîneurs والله يسمعها في برا، et quand tu réclames، واحد يريكلامي يقول لك هذه grosse gueule ولا. يعني franchement il m'a fait beaucoup de la peine. وتاجنانت franchement c'est un club qui est magnifique، il a beaucoup donné pour le football national. ولكن هذا الرئيس هذا، اسمح لي مع كل احتراماتي، ولا الكاميرا. الاداره، نقولوا ادارة ماشي رئيس، ما على بالناش. عليك لو كان جا وليدك ولا واحد من العائلة تاعك، est-ce que تتقبل انه تهينوا بهذه الطريقه؟ محمد. فاروق.